Salut، مرحبا بكم في قناة المغربية لتعليم الدارجة المغربية. درس اليوم حوار باللهجة المغربية مترجم للفرنسية. نبداو الحوار على بركة الله. Le dialogue. أحمد وياسين. السلام عليكم، كي داير أصاحبي؟ لاباس عليك؟ Salut، comment ça va mon ami؟ Tu vas bien؟ وعليكم السلام، كلشي بخير الحمد لله، وانت شنو كتعاود؟ Salut، tout va bien، Dieu merci، et toi، quoi de neuf؟ السلام عليكم، كي داير اصاحبي؟ لاباس عليك؟ وعليكم السلام، كلشي بخير الحمد لله، وانت شنو كتعاود؟ وعليكم السلام، كلشي بخير الحمد لله، وانت شنو كتعاود؟ غير مع الخدمة وتمارة والوقت كيطير. واش مسالي هاد العشية نشربو شي قهوة؟ Rien de spécial، juste le travail et la fatigue. Le temps file. Es-tu libre ce soir pour prendre un café؟ غير مع الخدمة وتمارة والوقت كيطير. واش مسالي هاد العشية نشربو شي قهوة؟ غير مع الخدمة وتمارة والوقت كيطير. واش مسالي هاد العشية نشربو شي قهوة؟ نتلاقاو في ديك القهوة اللي حدا الجامع مع 6، جاتك هي هذيك؟ Retrouvons-nous au café à côté de la mosquée vers 18h. Ça te convient؟ صافي فاهمين، شوفك تما، تهلا في راسك. D'accord، entendu. On se voit là-bas. Prends soin de toi. نتلاقاو في ديك القهوة اللي حدا الجامع مع 6، جاتك هي هذيك؟ صافي فاهمين، نشوفك تما، تهلا في راسك. صافي فاهمين، نشوفك تما، تهلا في راسك. D'accord، On se verra là-bas. Prends soin de toi. نشوفك تما، تهلا في راسك. Faire subscribe. لا تنسى الاعجاب بالقناة.